هذه أكثر من تقريبا واحد 25 يوم وأنا أصارع موت مع كوفيد. زاد عليا الحال وتمحنت بزاف. طاحت في نفس الوقت معايا بنتي ومراتي. السلام عليكم خوتي المغاربة داخل وخارج الوطن المغربي. معكم سعيد الناصري. هذه أكثر من تقريبا واحد 25 يوم وأنا أصارع موت مع كوفيد، وهاد 15 يوم الأخرى كانت أقصى 15 يوم كندوزها في حياتي، لأنني زاد عليا الحال وتمحنت بزاف. لكن ما بغيتش ندير شي déclaration باش ما نزيدش الهم على الهم، خصوصا أن المغاربة الآن كلهم تعيشوا مساكن في الألم وفي الضر. المشكلة الكبيرة هو أنني مني طحت في نفس الوقت معايا بنتي ومراتي، وانا تنترعد وكان ما قادرش حتى نتكلم. والصحفة كانت فاجئ أن بنتي حيت حاملة في شهرها الثامن صوروا معايا تيقولوا لي خاص دابا يحيدوا ليها الطفل من كرشها لأنها عندها الكوفيد، وخصها حتى هي تحيد الوليد قبل ما يوصل بنيتها، قبل ما توصل 9 شهور مسكينه. وانا لا حول لي ولا قوه، كنرتعش. من بعد مدام مسكينه هزاتنا وجاتنا لل clinique internationale، الله يجازيهم بخير، استقبلوني استقبال خاص، يتهلاو فينا، دخلوني على الفور. انا وبنيتي نعسنا، فما تقدروش تصوروا ان بنتك حداك غادا دير ال césarienne وانا بين الحياه والموت ولا استطيع ان احرك ساكنا، غير كان نهز راسي كنطيح، لان انا جاني صعيب بزاف وتبوشاو ليا بعض العروق هنا في الريه، وما بقيتش كنقدر نخرج حتى النفس ديالي. فهمت بان الدنيا راه ما كتسوى والو، لكن الطاقم ديال clinique internationale هما اللي تعاونوا معايا، الله يجازيهم بخير، وداروا مجهود كبير من اطباء و les infirmiers، وخصوصا كانوا دايرين بيا اكثر من 10 ديال الاختصاصيين، اللي مكلف بالقلب واللي مكلف بالريه واللي مكلف ب la réanimation. وانا في خلال العنايه المركزه هاد 15 يوم، حيت كلها دوزت عنايه جد مركزه، لان ما نقدرش نعيش بلا الاكسجين. مني بنيتي صار اللي حامله، قال لك خصها دابا تحيد ال bébé، وطلعوها قدامي باش يحيدوا ليها ال bébé. جات ال gynécologue ولينا خايفين عليها لا يدوز لها حتى هي كوفيد، لكن ربي سبحانه وتعالى تحفظ البنيتات والوليدات ال bébé. لكن المشكله انها مني خرجوا البنيته لقاو عندها حتى هي l'inflammation طالعه تقريبا واحد 60% اظن، وخاصها تمشي حتى هي للعنايه المركزه. Alors شوفوا النفسانيه كيفاش غادا تكون، كتشوف بنتك. يلا حطوها تعاني من ال césarienne، وبنيت بنتك فيها حتى هي l'inflammation، راجلها ومراتي اللي هي حتى هي فيها كوفيد، ولكن وقفات ما قدرتش تجلس، هزت البنية مع 1 ديال الصباح ومشاو تيقلبوا على clinique خاص بالاطفال باش ينقذوا البنيته. وانا كنسمع هادشي وكل كنغلي وكنترعد. ومني الحمد لله بنيتي حيدات ال césarienne، عاد قدروا يعطيوها الدواء باش تقدر تنفس، وقدروا يعطيوها هذوك لي هادشي باش البروتوكول باش تحيد الكوفيد. وحنا هكذا في الصباح مراتي جالسين، قلنا الحمد لله راه هي على الاقل مسكينه واقفه، ما جات فين توصل حتى هي باش تشوفنا، حتى طاحت ولاو تيفيقوا فيها حتى هي. وصبحنا ب3 plutôt 4، يعني بنتي حدايا دايرة ال césarienne ومريضه بالكوفيد، ومراتي حتى هي مشبحه حدايا، وما كاين لا حنين لا رحيم الا طبيعة الحال الطاقم الطبي هو اللي واقف. من بعد بقينا مشبحين ب3، وبنيتنا الصغيرة الحفيده في clinique اخر، وباها مسكين heureusement انه دكتور هو اللي كيمشي لعندها وقاد لها امورها، ولينا خايفين عليه حتى هو اللي توقع له شي حاجه. هذه القصة ديال خوكم سعيد الناصيري اللي غنعاودها لكم. ما بغيتش نقول لكم هادشي بال détail من الاول، لان اولا ما قدرتش، وثانيا ما بغيتش نزيد الهم هم، لكن في نفس الوقت انا فرحان. علاش فرحان؟ فرحان لانني ماشي غير كنهضر او لا كنعاود على واحد مغربي خويا وقع ليه مشكل وكنقول للناس النصائح. انا قسمت الالم وهذا الداء مع المغاربة وحسيت بالالم. انا بغيت نقسم غير الضحك والبسط والمحبه، انا بغيت نقسم معكم الالم، وحسيت بالمغاربه مساكن تيعانيو هذا المرض، مغاربة اللي مساكن لا حيل لهم ولا قوة. وانا جالس ما عارف ما ندير والدموع في عينيا، رغم ان الدكتور كيجي ويقول لي خصك تكون ضاحك وخص يكون عندك الامل، لكن كتشوف وليداتك قدامك اش من امل. وفجأة جا واحد الشاب لطيف جميل ما عرفتوش فين جا، ودخل عندي وحنا في واحد la chambre، وجاب ليا خديشه ديال التمر، ابتسم وقال لي: يا سعيد، انت حبيبنا وعزيز علينا كاملين، كنبغيوك، انت الامل ديالنا. وعطاني دوك التميرات، قال لي: هادو جاو من الريصاني، من مولاي علي الشريف، هادشي اللي قدرت تعطيك. في الاول عمرني ما كان يحسب لي ان un geste simple، un geste عادي، انه يقدر يطلع لي الامل. اللي بغيت نقول لكم خوتي المغاربه، الله يحفظكم، واسيو بعضياتكم. الا شتي واحد غادي يدير لكم امام مريض، غير واسيه وقول ليه ما يكون عندك باس والله يشافيك. انا ملي تنخرج لل couloir وكنشوف الناس كيفاش كيواسيو بعضياتهم فرحت، قلت الله. الله في هذه النقمة ديال هذا المرض، ربي زرع نعمه، نعمه حب المغاربة لبعضياتهم. الان عرفت قيمة الحب. ديروا الخير، لان الخير هو اللي كيوقف. انا اللي بغيت نوصل لكم كلمة طيبه. انسى هذا خايب ولا هذا مزيان، كون انت مزيان، خرج داك الزوين فيك واعطيه لخوك اللي حداك بالكلمة الطيبه. انا الان بغيت نتقاسم معكم القصة ديالي، والحمد لله الان انا بديت كنتحسن وبنياتي بداو كيتحسنوا بالامل، بالحب، وكنقدم التشكرات ديالي لهاد ال clinique internationale، وشكر خاص للدكتور مقجاجي، الزوجة ديالو الدكتورة الزبيدي. انا في الاول كيحسب ليه غير حيت سعيد الناصري، ولكن لقيت ان هاد الناس كيتعاملوا مع الجميع بواحد الطريقة جميلة جدا ولطيفة وبحب. الله يجازيهم بخير. الفرامليه ديالنا الله يحفظهم، ليل ونهار مقابليني، غير تيوقف الاكسجين تلقاهم حدايا، قلبوني ويشوفوا السخانه ديالي ويشوفوا بنتي ويشوفوا. الله يحفظهم. équipe ات كل وقيت ما كينعسوش مساكن. دعوا مع خوكم سعيد الناصري، دعوا لي مع بنيتي، دعوا لي مع مراتي ومع الحفيده ديالي. انا محتاج للدعاء ديالكم. الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم لينا والله يحفظ لكم وليداتكم. شكرا لكم، شكرا شكرا.